أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم صل الحمد لله. الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع बहुत खूब क्या رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل اللهم صل سلامة ربنا اغفر لي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب
علمت نفس ما قدمت وأخرت الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم ما يوم لا تملك نفس لنفس شيئا
والأمر يومئذ لله. صدق الله العلي العظيم.